السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وتم حال. يلا بينا بقى ايه، تعالوا ما نعمل محشي النهاردة. طبعا الجو ساقع ما اقولكوش تلج، فاحنا قلنا ايه بقى، ايه اللي هيدفينا النهاردة؟ المحشي. طبعا رحت جبت كرنبايه حلوة كده، بصي ما شاء الله جميلة والله العظيم، مسكرة. خدت حتة منها لقيتها عسل نحل. وبصراحة جبت كرنبايه حلوة كده، قلت نعملها بقى ايه. انا بصراحة يعني في الشتاء ده بحب اكل الكرنب، اما البدنجان ده قليل قوي لما بعمله، بس يكمن ولادي بيحبوه كده، فبضطر اجيب ايه، يجي كيلو ونص كده جنبيه. لكن النهارده انا قلت انا اعمله لوحده بس عشان نحس بطعمه كده ونحس بحلاوته، وايه، يبقى مسكر معانا وحلو كده ويدفينا. طبعا هنا الورق اللي طلعته من قلب الكرنبايه، تمام، هخرطه للطيور طبعا. المهم هنا الميه سخنه اهي، هحضر فطار زي ما انتوا عارفين النهارده الجمعه وكده. يوم الجمعه دوت ما بعرفش اكل اي حاجه غير السردين، تمام. فانا ايه، هسلق بس الكرنب الاول كده، وبعد كده ايه نعمل السردين. طبعا انا مجهزه له، هصوره على القناه التانية، تمام. فايه مش عايزه احرق الدنيا، هخلي ده لوحده وده لوحده. وجايبه ايه تاني، بصوا الحلاوه والجمال بقى، بصوا ما اقولكوش بقى ايه لعيكم بقى على الحاجات الحلوه دي. فخلص بقى يا حبايب قلبي، وطبعا هنزلهولكوا على القناه التانية. يلا تعالوا بقى نعمل محشي. سيبكم انتوا بالحاجات الحلوه دي، خلاص القناه التانية. بصوا بقى هنا سلقته اهو، معلش بقى في الدوشه، زي ما انتم شايفين كده. هطلعها بقى نسبك المحشي بتاعنا. طبعا انا كنت قلباه اهو، اللي بقى قلبي. طبعا الكرنب بتاع الشتا جميل جميل، يعني ايه، بيبقى مسكر والله العظيم وحلو كده. زي ما انتم شايفين بقى كده. هنا حطيت حته زبده صفرا على شويه زيت، امال ايه بقى، لازم ندلع الوصفه بتاعتنا. طبعا انت شوفي انت عايزه تحطي ايه وحطي، انا بس انا ايه يعني قلت اما احط حته زبده كده. امال انا جايباها ليه؟ عشان ندلع بيها المحشي بتاعنا. طبعا غسلت بقى ايه البصلايه الحلوه وشطفتها او نقعتها كده. جايباها بقى، حطيت كل الخضار اللي انت بتحبيه بقى، جزر، كرفس، طماطم، بصل، فلفل، حطي كل حاجه انت بتحبيها. ده كله بقى ايه، الشوربه بتاعته هتبقى خفيفه. هنا البصلايه الحلوه، بس الزبده الصفرا عامله شغل عالي عالي خالص. طبعا انا جايبه قوطه، وعندي قوطه برضه، فكنت مخزناها في الفريزر، يعني عدت عليا بالساعه شهور كده. فبصراحه قلت لا، اخدها بقى ايه، اعمل بيها عشان ايه ما يجرالهاش حاجه. هو اصلا مش هيجرالها حاجه، بس انا قلت ايه استغلها، اخلي القوطه الفريش عندي ديت لسلطه، المكرونات، لاي حاجه، واستخدم الايه اللي هي الطماطم اللي انا مجهزاها ده. هنا بقى الكرنب سلقته خلاص اهو. طبعا انتوا عارفين المحشي ما بياخدش وقت، والله ما بياخد، بس عايز بقى رايق وما يكونش معاكي عيال، تكوني قاعده كده في المطبخ لوحدك، مفيش حد داخل خارج عليكي كل شويه شاي مش عارفه ايه. المهم هنا اهو، هقعد بقى انا اول ما اسبك بس الطماطم بتاعتنا، الصلصه بتاعت المحشي، واقعد بقى على ركن هاتي كده، اعمل لي كوبايه شاي حلوه كده، وايه، واقعد اعروقه بقى، يكون ايه التسبيكه ايه، الله ينور. هنا طبعا الصلصه الحلوه بتاعتنا، بصوا. طبعا انا مش هينفع احطها ايه مباشره كده ايه على البصل، فانا ضربت شفشه، نص شفشه، وايه، واحط دي بس مستنيه اما تعمل شويه، عشان بصوا فيها كيس، الكيس دوت مش هينفع احطه بيها، مستنيه بس يسيح شويه كده واروح ايه حطاها. طبعا هنا بقى انا قلت اما اقعد، طبعا عروقت اهو، بس ناقص ايه، ان انا اعملهم صفوف كده عشان ايه احشي على طول، تمام. ورقه ورقه كده، عشان يبقى جاهز على طول على الايه، على اللف على طول. شوفوا بقى انت بتقطعي الورقه قد ايه، فقطعي. طبعا التسبيكه بتتسبك، حطيت الطماطم اللي انا ضرباها، ورحت حاطه الايه اللي هي كان مطلعاه من الفريزر،
طبعا الاتنين هيقلبوا مع بعض مع البهارات الحلوه بقى. زي ما انتم شايفين بقى ايه، جو ساقعه، رغم ان الواحد والله بيبقى مكسل يعمل اي اكل، بس هنعمل ايه بقى، المحشي دوت يتقابله قومه بصراحه يعني كده. الكرنب طبعا بدأ ينزل اهو زي ما انتم عارفين، كان الاول ب30 35، انا جايبها ب15 جنيه. الست وجعت دماغها عقبال ما خدتها منها، اخر ما زيد قالت لي خدها وامشي خدها وامشي. اه والله ما بحبش يعني بصي مش اخد حاجه من بق حد كده، موسوسه بقعد اروح اسال دي واسال دي واسال دي، وما احبش اسرع اجيب من اول واحده عشان ما ارجعش ايه اندم تاني وارجع ارجعها تاني. وطبعا انتوا عارفين الناس لما بتبيع مترجعش تاني، حاجه غاليه بقى وربنا يعين الناس والله. زي ما انتوا شايفين كده هعمل انا كام رصه بقى، اللهم صل على سيدنا محمد. نعمل الخلطه ونيجي نحشي مع بعضينا زي ما انتوا شايفين كده. يلا حبايب قلبي هخلص انا وابقى ارجع لكم تاني. هنا بقى يا حبايب قلبي كنت خلصت الخلطه اهي زي ما انتم شايفين. بصوا ما شاء الله حمرا والله العظيم، يعني كمان الكاميرا ظلماها يعني. بصوا ما شاء الله. حطيت البهارات بتاعتنا بقى وواحده ماجي وشويه زيت وسايباها. على فكره انا هحشي في نفس الحله، يا دوبك اقلب بس الخلطه دي في طبق بلاستيك وهحشي في نفس الحله كده كده ما فيهاش حاجه كلها صلصه، فانا حرام اما اغسلها لا احط فيها واستغل الحله دي عشان ايه توسع بقى ايه مش عايزين نغسل مواعين. هنا طبعا البط خلاص اهو طفيت عليه. بصوا ما شاء الله ما شاء الله الله اكبر. بس الشوربه حكايه سخنه بقى مش عارفه ايه اشيل الغطا. احشي بقى يا حبايب قلبي ونرجع مع بعض نسوي المحشي بتاعنا. بصوا والله الخلطه تحفه مسكره كده وجميله. يلا قومي بقى هاتي كرنبايه حلوه صغنططه كده او كبيره حسب ما تلاقي، وقومي اعملي حله محشي وسوي ولموا بعضكم كده، بتبقى والله العظيم احلى اكله. بيبقى يوم المحشي دوت رغم اللي انا بعمله على طول بس بيبقى له يعني فرحه تانية بقى. فهحط انا بقى دوت الخلطه ده مستنيه بس تهدى شويه كده اهو. نحشي بقى ايه في الحله بتاعتنا الحلوه ده. بص بقى انا هنا لفيت خلاص الحله اهيت تمام، وحطيت قرنين فلفل من فوق. هنحط بقى ايه معلقتين صلصه كده فوق الوش عشان ايه بقى هنحط الشوربه بتاعتنا. طبعا محشي ما شاء الله احمر اصلا، بس انا بحب اعمل الايه قولوا معايا يا ولاد التركايه ده. وحته سمنه بس ما بحطش السمنه دلوقتي، وبحط سمنه ايه بلدي مش من العاديه عشان خاطر الكوليسترول. بصوا بقى هنا معايا بسم الله الرحمن الرحيم. ناخد بقى شويه شوربه بط حلوه كده. بصوا بحب ناخد الدسامه دي، لا انا كده مش عارفه اخد بقى انا كده نقعد نسقي. بسم الله بسم الله الف هنا. تعالوا كلوا معانا بقى مفيش بقى احلى من المحشي. اه والله قاعدين ورايا مستنيين مستنيين. سوا عليه طبعا سامحوني بقى ايه بعمل بايد بصور بايد مش عارفه اتملك، فانا ايه بقى عايزه اهي هزه حلوه كده. نحط له شويه كمان. هندهن بقى البط بتاعنا الحلو دوت صلصه وندخله الفرن بس. تعالوا شوفوا بقى المحشي في الاخر عامل ايه يا ولاد. احط لكم شطه ولا كنت عايزه احط شطه؟ نحط شويه شطه نفصل بس احط شويه شطه على شويه شوربه واروح ايه سقياه زي ما انتم شايفين اهو. بصوا حطيت شويه شطه بس لان انا نسيت اصلا وهم قالوا لي حطي، كنت خايفه احط والله
عشان خاطر الايه الاولاد. هطلع بقى انا البط كده ادهنه اهو. بصوا ما شاء الله ما شاء الله، الله اكبر. هدهنه وندخله الفرن بقى. الوقت اللي انا بدخله في الفرن اروح ايه متوسع حبيبي، مش لاقي الولاعه في الولاعه. ماشي، اعلق بقى ايه على المحشي بتاعنا الجميل ده اهو. يقلب بقى قلبتين كده ونهدي عليه.